عليكم. الاخوان، اليوم شفت واحد الظاهرة خطيره، راه ما انتبهش لها المغاربه، ما انتبهوش لها. واحد المدينة بعيدة على الدار البيضاء ب 50 كيلومتر، غادي انا والصديق ديالي كنشوفوا، نقول لك شي 12 دريه، وحده على بعيدة على الاخرى ب 100 متر او 150 متر، وكون وحده هازه مصاصه بحال هذا الشكل هذا، كتشوف فيك، كدير مصاصه في فمك، كتشوف فيك، كتبقى تضحك. وانا نقول وقف الصديق، كي وقفت خصني نعرف انا هذا المشكل كيفاش، هذه القضيه. وقفت، عيطت على وحده، قلت لها: اختي، هذوك الدريات وحده مورا وحده ودير مصاصه، كيفاش؟ قالت لي: اخويا، راه كيديروا مصيصه. ياك؟ وبشحال هاد المصيصه؟ قالت لك 30 درهم. قلت لها: والزبائن اللي كيجيو عندكم هنا، اللي كيدوزوا؟ قالت لي: تقريبا الناس كبار، يعني اللي مجوجين. اذا نشوفوا الاخوان على كارثه، اللي تولي مصيصه، دريه باقا قاصره، 14 عام، 15، كدير مصيصه في الطريق. قلت له: كيفاش كديري؟ قالت لك: اودي راه كنمشي نركب معاه وكنمشيو لواحد الطريق راه خاوية وكندير مصيصه وكنزل 30 درهم. قلت لها: شحال كتصوري في النهار؟ قالت لك: السبت والحد كنصور حتى 300 درهم. وشو بابا، راجل كبير قد بنته، خلي بناته في الدار وقد بنته كدير ليه مصيصه. السلام عليكم.